عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة رقم 457 من برنامجكم لحظات قرآنية. عنوان هذه الحلقة: قل هذه سبيلي. السبب في هذه الحلقة أن اتهاما وجه إلينا أننا نشبه أنفسنا بالأنبياء. حين طبعا تعرضت لما كان يحدث لي إلى آخره، واستشهدت بالقرآن على نفس ما كان يحدث للأنبياء، فبعضهم قال لي أنك تشبه نفسك بالأنبياء. أرد على هذا في هذه الحلقة. أولا، يقول سبحانه وتعالى لخاتم النبيين: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. معنى هذا أن النبي محمد عليه السلام هو خاتم النبيين، والرسالة القرآنية مستمرة بعده إلى يوم القيامة. إذن لابد أن يكون هناك من الناس من يستمر في الدعوة إلى القرآن والتمسك به وحده حديثا إلى يوم القيامة. أنا ومن اتبعني. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. البصيرة هي القرآن الكريم: قد جاءتكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليه. هذا في سورة الأنعام 104. قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. الأعراف 302. في سورة الجاثية الآية 20: هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون. هذا القرآن هو البصائر، كان يدعو به خاتم النبيين، كان ينذر به، كان يذكر به، كان يذكر بالقرآن من يخاف وعيد. ونحن على نفس الطريق، نحن أتباعه إلى يوم القيامة ونفخر بهذا. نؤمن أنه عليه السلام هو خاتم النبيين، ليس نبي بعده، وأن الكتاب القرآن العزيز الحكيم هو خاتم الكتب التي أرسلها الله سبحانه وتعالى، وأنه ليس بعده وحي في الدين من الله جل وعلا. اكتمل الوحي الإلهي في الدين باكتمال القرآن نزولا، ولكن هذا القرآن لا بد من أتباع للنبي محمد ينذرون به ويبشرون به. أقول لكم أيضا أن الله سبحانه وتعالى أرسل الرسل والأنبياء ليقوم الناس بالقسط، وهذا ما جاء في الآية 25 من سورة الحديد: ليقوم الناس بالقسط. إقامة القسط هي جوهر الدين الإلهي، هي جوهر الرسالات الإلهية. إقامة القسط لا تعتمد فقط على الأنبياء والمرسلين، ولكن على من يسير على طريقهم إلى يوم القيامة. وقد كانوا يقتلون، والله سبحانه وتعالى حذر من الذين كانوا يقتلون الأنبياء ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس. جاء هذا في سورة البقرة، وجاء في سورة آل عمران، وجاء في سورة المائدة. آسف. فالذين يأمرون بالقسط من الناس ينالهم نصيب من الاضطهاد قد يصل إلى درجة القتل. نحن شهدنا كثيرا من الاضطهاد، ونحتسبه عند الله جل وعلا، لكن هذه هي الضريبة دفعها الأنبياء ويدفعها من يسير على طريق الأنبياء متمسكا بكتاب الله جل وعلا. تبقى حقيقتان. الحقيقة الأولى أن النذير قد يكون نبيا رسولا، وقد يكون من غير الأنبياء. فكل نبي نذير، وليس كل نذير نبي. فهناك منذرون من خارج الأنبياء، والله سبحانه وتعالى يقول لخاتم النبي: إن أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. ده الآية 24 من سورة فاطر. فنحن ننذر قومنا بالقرآن الكريم بهذا الكتاب. أيضا حقيقة أخرى عن الشهداء الذين يشهدون على أنفسهم على أقوامهم يوم القيامة. كل نبي يأتي شهيدا على قوم، لكن هناك شهداء على الأقوام من غير الأنبياء. يقول سبحانه وتعالى في الآية 41 من سورة النساء: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. ويوم القيامة سيؤتى بالأنبياء
وبالشهداء معا. أول الحساب يقول جل وعلا: وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء. نرجو أن نكون من الشهداء على أقوامنا يوم القيامة. في نهاية الأمر نحن لا نجبر أحدا على ما نقول، يكفينا أن الله سبحانه وتعالى قال عن هذا الكتاب: قل آمنوا به أو لا تؤمنوا. فالهداية شأن شخصي، إرادة شخصية. وقال سبحانه وتعالى في سورة الكهف: وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقة. نحن ندعو خوفا على أهالينا وقومنا من هذا المصير. أهلا وسهلا بكم محبتي في برنامجكم العظات القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.